مين ده محمح ده؟ زينهم بس الاحضار. زينهم بالحمار مين يا محمح؟ يا فندم زينهم بس الاحضار المليونير الكبير ده. ايوه زينهم بيه. شيك ايه ده؟ شيك ب 12 مليون دولار. ماشي بروز دولار. 12 مليون دولار. ماشي بروز دولار ليه؟ 12 مليون دولار فوائد على الشركه بتاعتهم. امال هو عنده كام؟ كتير كتير قوي ده. ايوه ده زينهم بس الاحضار.